الحقوق ما بتتجزأ، الحقوق وحدة ومتواصلة ومتشابكة مع بعضها. بديش اوصل له رساله، انا وين ما اشوف من هيك. Quand vous en serez au temps des cerises, si بيير خوري ناشط سياسي عن حقك دافع. أنا ناشط سياسي تقدمي، بالنسبة لإلي الأولوية هي الناس وحقوقها وكل شيء خاصه بكسر الامتيازات يلي بيتمتع فيها بعض الأشخاص على حساب أشخاص أضعف منه أو مهمشين. قبل 17 تشرين كنا عم نناضل، بلش النضال بال 2011 تكمل بال 2015 من خلال أزمة النفايات لوصلنا ل 17 تشرين يلي هو برأيي هو ذروة العمل والنضال يلي كان من قبل. أحلى صورة كانت بالوسط، كنت مرة قاطع الصبح وشفت جملة كتير معبرة على جدران بيروت اسم مكتوب عليها يسقط خوفنا. رجعت بعد مدة شفت نفس الجملة بس بغير تعبير، سقط خوفنا. أهم مكسب للثورة هو كسر التابوات يلي كانت موجودة، قدرنا نعبر عن كل حقوقنا من خلال يلي كتبناه على جدران بيروت، من خلال الصرخات يلي قلناها. أهم مكسب أنه ما بقى في ولا زعيم يقدر يقول أنا الإله، كل التابوات سقطت وصرنا أحرار أكثر. بعدنا عن الناس، فعليا نحن كثير صرنا محصورين بتظاهرات عم تنعمل يومية أو أسبوعية، هذا الشيء ضروري، بس الأهم هو كيف نقدر نتفاعل مع الناس ونخليهم يحسوا أنه نحن إلى جنبهم وقادرين نغير سوا كل شيء. بالنسبة إلي الأولويات اختلفت مع جائحة كورونا، وصار الفك الارتباط الوثيق يلي عملته السلطة مع السكان من خلال الزبائيني يلي خلقتها يكون الأساس، مثل أولويات الغذاء والسكن وغيرها. مستعد أتنازل من خلال تخفيف الإيجو يلي عندي ويلي موجود بكتير أشخاص منا، وهيدا الشيء بخلينا نسقط النظام أسرع ويكون عنا قدرة أكثر على التفاهم سوا. مستحيل أتنازل عن حقوق الناس، كل الناس بمختلف أطيافهم إن كانوا مواطنين أو سكان، لأنه برأيي الحقوق ما بتتجزأ، الحقوق وحدة ومتواصلة ومتشابكة مع بعضها. برأيي بيسقط النظام منشوف كل الفاسدين ومراء الحرب الإقطاعيين يلي استغلوا الناس واستغلوا وجعهم بالمحاكم عم يتحاكموا. نحن بالأساس سلميين، بس أوقات الوضع يلي بنكون فيه على الأرض بخلينا نتحول يمكن لناس عم ندافع عن نفسنا. الأرض هي اللي بتحكم شو منكون، بس الأساس أكيد بس ننزل على الأرض كلنا هو سلمة. أنا بلاقي لازم ينخلق شيء بالنص، كل مجموعة أو حزب أو طرف سياسي بيقدر يحافظ على استقلاليته، بس بذات الوقت لازم نشوف كيف نقدر نكون جبهة وحدة قادرين نوصل أفكارنا وطروحاتنا بطريقة نقدر نغير فيها. أنا بآمن بالآلية الديمقراطية، لأنه غير الديمقراطية بنروح على الديكتاتورية والعنف. ببعض المطارح العنف ضروري، بس مش هو لازم يكون الأساس. الأساس التغيير الديمقراطي يلي بنقدر فيه نفوت على المجالس البلديات والسلطات المحلية والنقابات ومجلس النيابة، وهونيك ببلش التغيير. شوفوا حوالينا كم قتيل عم بيروح كل يوم بالعراق وغير دول، وما تنسوا عنا إصابات كمان نحن. قائد الجيش هون عم بيربحنا جميلة لأنه هو عم بيحمينا، وهذا الشيء كتير سطحي لأنه هو من واجباته يحمينا، واجباته كجيش وقوى أمنية، وهن أصلاً ما قصروا. يعني شفنا بمناطق عديدة مثل جليل ديب كيف استخدموا القوة لحتى يقمعوا الناس. لبنان ليس بلداً مفلساً، هناك جزء من الشارع تحركه جهات سياسية يقوم بشيطنة المصرف المركزي وحكمه بطريقة كاريكاتورية. رياض سلامة. رياض سلامة برأيه أنه البلد مش مفلس، بس الدولار ب 4000 ليرة. رياض سلامة بيعتبر أنه البلد مش مفلس ونحن على حافة الجوع، وبيتهم دايما بس يكون حدا بمأزق بيتهمنا أنه نحن في ورانا جهات خارجية، بينما هو الجهات المحلية وراه من سياسيين، من مصرف مركزي، من جمعية مصارف، وكل هول هن وراه وهن اللي عم يفلسوا البلد.
بتخيل الحياة حتكون أجمل، الناس حتعيش بسعادة أكثر، حتشوف أنه حقوقها حترجع وحتستعيدها. أنا بحلم بنظام يتغير، روح على نظام علماني في فصل الدين عن الدولة هو الأساس والمرتكز الأساسي.